مساء الخير تالا. مساء النور. لما اتصلتي فيي تالا قلتي لي بدي اياك تساعدني، بدي ساعدك بشو؟ رد لي حبيبي. انا بدي ارد لك حبيبك؟ ايه نعم. تالا المرأة عم بتبادر، بدها بدي اياه يكون معي. المجتمع بيقول انه المرأة مش لازم تبادر، بس انا عم بادر واكسر الحواجز، لانه انا قد ما بحب الي بعشقه. لما المرأة تبادر هو موقف ضعف او موقف قوة؟ اكيد قوة. اذا مني قوة ما بيجي لعندك، ما بدي اقول لك وبقول لك انا بدي اكون معك بحلقة. ايمتى انتهت العلاقة؟ انتهت العلاقة من 5 اشهر و13 يوم. حكما الي انهى العلاقة؟ اكيد الي ما بده اياني. قال لي تعالي روحي شوفي حياتك، شوفي شاب تاني غيري. انهى العلاقة على الواتساب. اعطاك تفسيرات اضافية؟ قال لك ليه عم ينهي العلاقة؟ لانه ما في شغل بايده، ومش عم بلاقي شغل بحياته، لانه اذا ما في شغل وما في بيت ما في يعمل شيء، ومعه حق، معه حق. بس انا كثير بحبه وانا جاية لعندك تساعدني. بتفوتي على واتساب؟ بتفوتي بتشوفي؟ ايه بفوت بشوف اذا اونلاين او offline، او ضلني بفوت وبجرب اكتب له شيء وبمحيه. شو اللي بذكرك اكثر شيء فيه حسيا؟ الحلقة اللي جاب لي اياه اللي حطيتهم بدنا اياه. هيدول هن؟ نعم. انا ما شلحته من وقت ما تركنا، قلت له الحلقة ما بينشال تموت. تالا شو عطته؟ جبت له صليب ذهب مع سنسلة. قولك بعده معلقه برقبته؟ ما بعرف، صدقني ما بعرف. إذا طلبت منك شغلة صعبة، نعم، وشغلة كنت مفكرة ما فيك تتركيها للموت. قصدك إنه اشلح الحلق؟ لا ما في. إذا بدي إياهم كرمال ساعدك. تفضل. إلي أيمتى آخر صفحة طويتها بحياتك؟ تقريبا من شي 5 أشهر تقريبا. أيمتى فتحت صفحة جديدة بحياتك؟ كمان تقريبا من شي 5 أشهر. نهيت مرحلة وبلشت بمرحلة تانية. كان قرار أنت أخذته؟ طبعا. عن اقتناع؟ نعم. في محبس بإيدك؟ نعم. لك قديش خاطب؟ مش خطبة. يعني منك خاطب؟ لا لا، بس أنا حاطه هيدا هو له دليل دينية، بس أنا حاطه كرمال لأنه له ذكرى من شخص. من مين الخاتم؟ من تالا. ومين تالا؟ حبيبتي السابقة، حب اللي كان بقلبي من الصفحة الماضية. كيف أنهيت العلاقة؟ قلت لها نحن الأفضل إنه نبعد عن بعض أو ننفصل عن بعض. قالت لي ليه ما نحن بنحب بعض؟ قلت لها طبعا بنحب بعض بس مش قادرين نكفي. شو السبب اللي اعطيتها اياه؟ السبب اللي اعطيتها اياه انه انا ما عندي شغل بايدي وما عم لاقي شغل بايدي. الاهل شو كان موقفهم من هذه العلاقة؟ رفضوا انه ارتبط فيها. ليش؟ لانه عندها حاجة خاصة، يعني عندها وضع خاص. لانه تالا عندها وضع خاص، هذا كان عامل اضافي لاهلك يرفضوا هذه العلاقة بينك وبين طبعا تالا. اختصرت لي سكيزوفرينيا المجتمعات العربية والمجتمع اللبناني. صار لك قديش تنهيين العلاقة؟ 5 أشهر. بهال5 أشهر ما في تواصل أبداً؟ لا. ما جربت؟ بصراحة لا. في سلسلة برقبتك؟ نعم. فيني أشوف السلسلة؟ هذا مين جاب لك اياه؟ تالا جابت لي. بعده برقبتك؟ طبعا، لانه من تالا ما بشيله. انت شو هديتها بوقتها؟ هديتها حلق. يا حبيب قلبي، ميرسي يا قلبي. ميرسي كثير. ميرسي لك على كل شيء، بحبك كثير أنا. ميرسي كثير. أنا جيت لعندك لأن عارفة رح تحقق لي أمنياتي. حبيبي أنت خاينة. حبيبي بوعدك إنه ما رح نترك بعضنا خلص أبدا، بس ما بعرف إذا ما بيتركني. وعد. إذا عجبكم الفيديو اضغطوا like و share، ولمزيد من ال videos subscribe بقناة مالك مكتبي الرسمية، turn on notifications لتعرفوا كل شيء حصري بيصدر على القناة. تابعوني على كل منصات ال social media.